كلمنا ابو احمد الزريعي امبارح وقال عبي من الاندونيسي. انا عندهم 600 لتر الفل تبعهم، اللي خلاص عبيهم 600 لتر عبي لهم سيدي. نازلين لنا نقص سولار ونقص سولار، ولا عندهم نقص شيء. كذابين كذابين. هذول مخزون موجود في الخط، هذول نص مليون اللي حكيت لك عنه. بس المستشفيات عم بتقول لي انه عم بوصلوا لهم اياهم بتعرف ناس اللي بتيجي تتبرع على.